ما عندنا. هل لديكم ممثل في مجلس المحافظة؟ مجلس المحافظة كم عضو عندكم للحسينية؟ عندنا شخص واحد، محمد الجويبراوي، والرجل على اللجنة الأمنية. زين. أو سعة ما سعة الرجل مالت الله. طيب نعم. انتم ادري انتم بالانتخابات، سؤالي الاخير، بالانتخابات تصوتون لو ما تصوتون؟ نعم. يعني من حق انتم مواطنين لو مو مواطنين؟ انتم مواطنين لو لا؟ الانتخابات سوق، الحسينية بالانتخابات سوق ما له مثيل. اها. طيب اي بحيث احد الكتل انا اريدك اخذ 27,000. انا اريدك اختم وياك، انطيك مناشده وقتك الاخير اختم وياك. اريدك تدخل لي من هذا المدخل، انه اهالي الحسينية انت من الساعة وصفتهم بينهم ما مقصرين. انا اريد اقول اهل الحسينية اذا ما عندهم ممثل بمجلس نواب، ولا عندهم مجلس محافظة، ولا حتى السلطة البلدية والمحليه والقضاء ما جاي يدافع عن قضاياهم، منو لهم؟ شلون وضعهم؟ الك المناشده، احكي لنا عن هذا الموضوع، وايضا الك الوقت تختم به سيد. شكرا. ايش قد الوقت؟ انا اريده، مو باقي الماء وباقي المستشفى شو اسمه التربية وباقي. احكي ضيم الله كله علينا صحيح. عندك دقيقتين. احنا هسه انا اريد دقيقتين. دقيقة سيد. اكو مشروع مجاري ب 86 مليار، ومشروع مياه مي الشركة ماليزية من وزارة البلديات في نفس السنة ب 100 مليار. زين. ينطي المي ب 100 مليار وينطي المشروع ب 86 مليار. مجاري ضخمة. وقت انتهى سيدنا. شنو التفاوت هذا؟ شكرا جزيلا على حضورك، على مشاركتك. أعزائي سيداتي سادتي، الحسينية مواطنون مصوتون بلا ممثلون، مواطنون بلا خدمات، مواطنون بلا استحقاقات، مواطنون على الورق لديهم مستشفيات، على الورق لديهم مشاريع مجاري، على الورق لديهم مشاريع ماء، على الورق لديهم مدارس، على الورق لديهم تبليط، على الورق لديهم كل شيء، لكن أهالي الحسينية على الأرض بلا ماء، بلا كهرباء، بلا تبليط، بلا مجاري، بلا مستشفيات، بلا مدارس، بلا خدمات. عدم كفاية الأدلة قدمت الأدلة الوافية على وجود خلل في الإجراءات وتطبيق العدالة والقانون في هذه المنطقة. نتمنى على الجهات المختصة أخذ هذا الموضوع بنظر الاعتبار.